كتبدا القصة ديالنا واحد خونا كيقولنا ما عرفتش كيفاش طرا ليا هادشي، ومن نهار تزاديت لقيت راسي عايش في واحد العالم الناس حتى 25 عام، وملي كتوصل 25 كيكون عندك الاجل ديال العام وتموت. والا بغيتي تبقى عايش خاصك تخدم على ولادك، وملي كتخدم كيخلصوك بالوقت وماشي بالفلوس. ها هي نعامس العملة في هذا العالم هو عمرك. الا بغيتي تشري شي حاجة كتشريها بالوقت، وحتى الا بغيتي تبيعها عوض الفلوس كتخلص بالوقت. مثلا مشيتي للقهوة وطلبتي شي عصير، عوض ما تخلص 50 درهم غتخلص غير 15 دقيقة من عمرك. يعني هذا غير مثال، يعني ملي غادي تخدم غتخلص بالوقت، وملي كتسالي الخدمة كتحط يدك على واحد الجهاز باش تاخذ رزقك. مثلا عندك 8 السوايع، ملي فهمتي يلاه نبدا. ملي فقط خونا اللي سميتو مايل هز يديه شاف باقا ليه 23 ساعة ويبدا، لبس حوايج ديال الخدمة ومشى نيشان الكوزينة ولقى مو كتوجد الفطور. تورق لي على مو كي دايرة وتيتهز. انا بعدا سالا جمال. نكملوا القصة. اختنا واخا مو ولكن شاده في راسها، كيف ما قلنا الناس حتى 25 عام ما كيزيدوش يكبروا. عطاش واحد 30 دقيقة باش يقدر يتغدى في الخدمة وتحرك. شرا كاس ديال القهوة ب 4 دراهم، حتى هما كانت عندهم القهوة 3 دراهم ولكن زادوا فيها. المهم خداها وتحرك. والخدمة اللي خدام فيها هو وصاحبو هما كيصايبوا الكبسولات. الدور ديالهم بحال البسطام ديال الوقت، الا بغاو يجبدوا الفلوس كيحطوا يديهم على فمها وكياخذوا الفلوس اللي اقتصدوا فيها. خونا ملي سال الخدمة مشى قصد نيشان واحد البار، تلاقى مع صاحبو قال ليه اجي شوف معايا داك خونا شفتيه، هيا شفتو ورا هذاك خانز وقت. وبصح خونا عندو كثر من القرن ديال الوقت مع قال ليه صاحبو ومشى نيشان عندو هذاك المعياق. اجي نقول لك اجي انت فين عندك داك العقل فين؟ واش في اللي قلنا يلا بغينا نديرو الخير ساعة سبقات العصابة. صاحبو كان عارف العصابة اللي دخلات، مشى جر صاحبو قال ليه زيد قدامي زيد، واش باغي تدبر لينا فيها؟ ولكن ويل تعكس، قال صاحبو صافي غير سير غيرها انا غادي نتبع. زعما العصابة قال ليه شوف بلا ما نديرو شي طاب شي مطا ساهل، داك الوقت اللي فرحان به غادي نلعبو عليه. وكيف ما شفنا في الاول، الا بغيتي تصيفط لشي واحد فلوس كتحط يديك على يدو وكدير بحال كتشوف الساعة وكتصيفط اللي بغيتي. المهم خونا قال ليه حط يديك على يدي واللي قوي فينا يزرب على الاخر. قال لي واحد دقيقة نمشي للطواليت ونرجع. خونا استغل الفرصة، ما يلبعت مع اللي كان واقف عليه من الباب وسخف، جرو هربوا من تما. العصابة ملي ساقوا الخبار هربوا صاروا وتبعوه، ولكن ماي كان كاين دخلوا لواحد l'usine major وسدوا عليه. خوتنا هي ما يقلبوا عليهم وتقول الشقات لا دوبلاتهم. من بعد ملي طلعوا قال لي ودي مزيان، قال لي انت عندك قرن ديال الوقت واش كيصحابك انت ما كاين صحاب الحسنات؟ خونا ما داهاش فيه ولكن عطاه واحد القرعة صغير، قال ليه دوق ترى هادي بلديه. خداها من عنده، شاف الديب بقى لها 18 ساعة ويموت، عرض عليه الملاعق مساعد ولكن رفض. خونا سولو شحال في عمرك، قال ليه شي 28. ما يسولو انت 105، تبارك الله. ملعق واخا عندك شحال من القرن ديال الوقت ولكن من هاد الحياة. سول مايكو كان عندك هادشي كامل ديال الوقت شنو كنت غدير به؟ قال ليه ما نعرفتش ولكن ما غاديش نضيعو في التفاهة. صافي خوتنا نعسو. فاق في الصباح تعجب لقى خونا مشى طل في يدو لقى الوقت كامل اللي كان عند الملعق ولا عنده. ملي طل من الشرجم بان ليه واحد ال message خلاه ليه، قال ليه ما تضيعش وقت. شوية شافو جالس في واحد القنطرة بغا يمشي لعندو ولكن خونا وداه. من بعد مشى عند صاحبو وراه الوقت كامل اللي في يدو. هيا ونين جاك هادشي؟ ماشي ورقة دخلات. عقلتي هذاك خونا اللي كان جا البارح البار هو اللي عطى ليا هادشي كامل. ما علينا، جاوبني شحال وحنا 10 شي 10 سنين تقريبا. حط يديه على يدو عطاه 10 سنين. شوف الناس شوف العشرين كيفاش دايرين. نمشيو نطلع على مو خلصات واحد الكريدي كانت سلفاتو وطلعات في الكار ما بغات تخلص، قال لها 2 سوايع او غير البارح كانت ساعة، بغيتي ما بغيتيش طريق سلام. اختنا كانت عندها ساعة ونص وضرباتها على رجليها وهي في الطريق اللي كيدوز من حداها كتشير ليه، ولكن والو ولدا كيتسنى في الكار ما بانتش ليه. بان ليه شي حاجة كاينه تما، لاح الورد ومشى كيجري لعندو حتى هي كتجري، ولكن قبل ما يوصل لعندها اختنا وداها. نرجعو عند الملعق. خرجوه واحد خوتنا كانوا دايرين بحال مالي الوقت غير هما في داك العالم. وملي عرفوا خونا كانت عنده اكثر من 100 عام تعجبوا، او شنو يكون كيدير في بحال هاد البلاصة؟ تقدر تكون عندك غير 5 ديال السوايع ويصفيوها لك وهو طالع. ضرب على واحد الكاميرا. نرجعو عند حبيبنا ويل، دبر في واحد الحديدة جديدة وتحرك بقى غادي توصل لل zone 12 اللي فيها الملعقين. خلص باش يدخل ال zone 8 وبقى غادي كل مرة كيوصل للحدود كيخلص، بقى كيخلص توصل حتى راه حلوة. المهم وصلوا واحد البلاصة اللي كانت سميتها نيو غرينيت، وهاد المدينة كانت معروفة بان كيكونوا فيها بزاف الاغنياء وهما اللي كيكونوا حاكمين المناطق الاخرى. يعني بحال مثلا بغاو يزيدوا على المقردين في السلعة كيزيدوا، هيا بحال كينعتوا على شي بلاصة. لا مع وصل مايرو نزل طاحت فيه واحد ختنا، تشوف على شوف واش كيدير فيها. حيد ما علينا حيد. دخل خونا اللوطيل وحجز واحد الجهة كاملة. من بعد غادي نشوفوا ليون ورجالو كيقلبوا على الشخص اللي خدا الوقت ديال خونا اللي مات تحت الجهاز. في الاخر ليون استنتج ان داك خونا اللي خدا داك الوقت ما بقاش في منطقة 12 وبصح داكشي اللي كاين. نرجعوا عند حبيبنا وائل. في الصباح فاش نزل يفطر غتكون ديك ختنا اللي كان طاحت فيه البارح حاضيان. نمشيو دابا عند ليون وصحابو وما يكونوا اكتشفوا من بعد ما مات هذاك خونا اللي لقاو تحت القنطرة. واحد خونا خلص سنوات بزاف باش انه يوصل لنيو غرينيت، واحد خونا هو وائل. نرجعوا دابا عند وائل وهو داخل واحد الكازينو. السلام عليكم الشريف، فين غادي؟ كيفاش فين غادي؟ انت اول مرة كنشوفك يعني جديد، يعني خاصك تخلط اسيدي. ملي جات غافهم ما كاين مشكل، الوقت موجود. دخلوا لعب البوركر اللي صراحة ما عرفتش كيفاش حتى كتلعب، ولكن خسارة انا راه الرامي وما كنعرفش لا واخا نكون كناكل بزاف. المهم ما علينا. دخل جلس بداو كيلعبوا. كان كيلعب مع واحد خونا كان سميتو فيليب، وهو كانت عنده اكثر من 9000 عام. يعني شوية غادي تجي عندهم بنتهم اللي كانت هي ديك اللي كان طاح فيها ديك النهاريات ملي كان كيفطر، وكانت سميتها. سيلفيا. المهم بقاو كيقمروا حتى خونا داخل عليها، كان كيامن ديك اللعبة ديال ما جاتش بالقلم تجي بالقدم، ومن زهرو من الاوراق اللي طاحت فيه صدقات ليه التقمير، ولات عنده اكثر من 11000 سنة. والاهم من هادشي ان سيلفيا زاد طاحت فوق، وقبل ما يمشيو عرضات عليه الحفلة اللي كانت عندهم غدا في العشية. مشى شرا واحد الطوموبيل ب 59 عام. والله الا خاصني نقول واحد اللعيبة وما نقدرش نخليها. اولا كتعجب كيفاش خونا مخنزر وهو تيتيز عارض علينا بعدا في بلاصتو، بقى نضحك ما نساليش تيتيز اخو. ثانيا تخيل معايا ولاو عايشين في واحد العالم الا بغيتي تتزوج خاصك تخسر 100 عام من عمرك. المهم في الليل مشاو للحفله وبدا كيترقص معاه، شو الشطيح هو اللي عندنا في العراس، ما هادشي عيان وممل. المهم هو كيدور معاه تبان ليه بحال ملات من هاد الحياة اللي عايشها، وخصوصا فيما مشات تبعين الحراس وكلشي بالقوانين، بغات دير شي بال خارق للعادة. كنا ملي سمع شنو قالت ليه قال لها اجي نوريك واحد اللعيبة. خرجوا من القاعة ومشاو قدام البحر وحيدات حوايجها ودخل او فين يدخلوا يا ودي غاس برا دابا نوريك فين تبعها. قبل ما يدخلوا وقبل ما يديروا راك عارف، جا با كيقلب عليها، خرج من تما وخرجوا من الحبس. شوية دخل ليون ورجعوا، السلام عليكم الله يعاونكم، جينا على ود الدوير وصافي بغينا نهضروا معاه. داو لواحد البيت، يلاه السي ويل منين جاك هادشي اللي في يديك؟ يلاه جاوبنا سر لينا. فهنا هو جا من الاخر قال لي واحد خونا عطاه اليومات، ولكن اليوم مبغاش تدخل ليه راسو، واحد خانز وقت وعطاه الوقت ويموت مستحيل. فخداو ليه كاع السنوات اللي عنده، من غير خلاو ليه واحد جوج سوايع باش يرجع لمنطقه 12 منين جا، ولكن مع من تا خلاه تخرج الله في الاول وداز للثاني وهرب. بقى اللي جا قدامو كيلوحو، شد سيلفيا كراهينه وخرج من القاعة وركب في الطوموبيل وعفاط. تبعوا ليا تا هو بالطوموبيل، ولكن ولا في الاخر فان تا هو دخل في واحد الكاميو وهرب. بقاو هاربين تا وصل لواحد الجيس، قال لي عطيني واحد شوية الوقت حيت انا مبقاش عندي بزاف، ولكن ختنا رفضات تعطيه حتى ثانية واحدة. الغد ليه وصلوا لمنطقه 12 اللي جاو منها، وهو غادي يشوف واحد الكاميرا كتصور، بقى مخنزر فيها تدخل في واحد ال barrière وطاحوا هو الطوموبيل. خرجت العصابة اللي هرب منها في الاول، ملي قلبوهم ما بقاوش عندهم بزاف ديال الوقت، دازو عند سيلفيا وبدا رئيس العصابة كيسرق منها السنوات اللي عندها، ولكن داز من حداهم الطوموبيله ديال ليون وخلاهم تما وهرب. ختنا ملي فاقت ولقات راسها باقا لها 30 دقيقة بقات مصدومة، طلبت من ويلي يعطيها واحد شوية د الوقت. ايوا شي دابا اودي هاكي هاكي واحد شوية هاكي. من بعد ما هربوا جا ليون والفرقة ديالو. صاحبنا ليون كان ذكي وعارف بلي طاحوا في شي مشكل مع شي عصابة، قال لهم ما ديروا والو هما غادي يجيو لعندنا. من بعد مشى عند صاحبو اللي كان عطاه واحد 10 سنين في الاول، ولكن خرجت غير مرتو قالت ليه مات، قالت ليه من نهار عطيتي ديك 10 سنين بقى عاطيها على البير حتى ودع. ايوا شي خسران ديال الوقت شحال ساهل. فخدا الدانكات ديال الفنيكيشه ديالو وباع لواحد خونا. حتى هاد خونا كان طماع جا نيشان، قال ليه شحال تعطيني فيها، قال لي نعطيك مقابل ديالها غير يومين، ما عندهم ما يديروا قبلوا بالعرض. فيليب الو شنو بغيتي؟ دوز ليا ليون. ليون جا من الاخر، اش بغيتي؟ بغيت 1000 سنة توزع على جمعية الخير اللي كان كيدعمها با. اسمع ولدي كتولي انت بحال باك وغادي تجيبها في راسك. من بعد داها للدار وما داروا والو، الغد ليه صبحوا في الصباح مراقبين الجمعية الخيرية تتحل باش يشوفوا واش بصح با صيفط 1000 سنة للجمعية الخيرية كيف ما اتفقوا عليه، ولكن ملي تفتح الباب وعاود سدو تحركوا الناس فحالهم. انا عارف بلي باها ما دارش داكشي اللي طلب منه. نزلوا قبل ما تمشي تهضر مع باها عطاها السلاح باش في حالة ما حاول شي واحد يتهجم عليها تدافع على راسها. ملي جاوبها قالت لي علاش ما تبرعتيش بالألف سنة كيف ما قال لي، فقال صافي راه حنا عرفنا فين كاينين نتوما وراه غادي يجيو رجالنا باش يعتقوا. ملي دارت عنده شافت اللي جاي لعندو وتيرات فيه، ولكن ملي بغى ياخذ الوقت لقى عنده غير ساعتين، وهادي كيديروها من الوقت حيت كاملين معرضين للخطر، ولكن واخا هكاك خدا ليه ديك الساعتين وخلى ليها 5 دقائق. من بعد ركبوا في الطوموبيله ديالو وهربوا حيت هما عندهم الطوموبيل البوليس براكاو واحد الطوموبيل. نعم سيدي شنو الغلط اللي درت؟ ما درتي حتى شي غلط، الغلط الوحيد اللي درتي هو انك حبستي لينا. هو كيهضر معاه جاتو واحد الرصاصة في الطوموبيل. المهم خرجي نشوفوا شنو عندك، راه دوك الطنقات اللي خديتي هاك انت هي الطنقات ديالك، رجعوا ويلا نغيروا. ومن بعد شافوا راسهم في الاخبار. وغير باش نوضح لكم واحد الحاجة، راه هاد ختنا سيلفيا واخا عندها هادشي كامل وطار ليها ولكن عاجبها الحال، وهو كيقول لها رجعي لباك، وهي كتقول ليه ما نرجعش. دابا بغيت نعرف واحد الحاجة محيراني، دابا هادي من النوع ديال البنات هادي؟ اودي حيد خص ليا نكمل. دخل وين عند فيليب وقال ليه اسمع فيليب، من بعد ديك الضربة اللي عطاتني بنتك خاصك تعرف واحد الحاجة، ان بنتك ما بغاش ترجع لعندي، يعني ما عندي ما ندير لك. قال لي فيليب نقدر نعاونك بشي حاجة ولكن والو. جا من الاخر الشريف راه خرجت مذكره توقيف بحق بنتك، وحتى انت الا عاونتيها باي حاجة كيف ما كانت غادي نصدر مذكرات بحث بحقك. خونا ما كيضحكش، بغى فيليب يرشي ولكن والو. قال لي الا بديتي كتعاونها حتى نتايا غادي تدبر عليها. تخيل ان العالم هادشي كامل كيطبقو، يعني شكون اللي غادي يتشد؟ اللي دار شي حاجة خارجه على القانون غادي يمشي للحبس. ضربت نتايا نعامس الحديد ديس ايه ولا خبز. سمعت بيرا كيحطوا ما طيبش صح. المهم من بعد نشوفوا ويل وسيلفيا جمعوا البنك ديال با اللي كان كيعطي الناس الكريديات، دخلوا حلوا الخزنة وخداو داكشي كامل اللي بغا. ومن بعد فرقوا داكشي اللي بقى على الناس، وطبعا ما نساوش مرت صاحبو اللي كان عطاها ديك 10 سنين. من بعد مشاو عند مدير الجمعية الخيرية اللي كان كتاخذ من عند الناس الوقت، وحتى هما تبرعوا لهم. من بعد غادي نشوفوهم مشاو للدار وعايشين الحياة كيف ما داير. ليون رجالو قدام الدار، ملي طلب في الشرجم وعرفهم بلا جايين، دخل عند الجيران وهرب من الشرجم. ولكن ليون ما بغاش يتفاك معاهم وبقاو هاربين وهما تابعينه وهو كيتيري وهما كيردوا عليه، ولكن في الاخر ركبوا في واحد الحافلة وخلصوا الشيفور وقدروا يهربوا. من بعد مشاو واحد لوطيل وكراو كاع البيوت اللي فيه. نمشيو دابا عند رئيس العصابة وهو شاد الناس كيسولهم شكون اللي عطاهم، يعني كيقلب على وين. النص الاول ما جاوبش والنص الثاني قال ليه واحد انا نقول لك شكون، ولكن بغيتك تعطيني شي حاجة في المقابل. الله ودي ما طلبش يعني موجود. والفعل ولد الحرام كان عارف فين كاين ويل وما عايشين الحياة كيف ديما تدخلوا عليهم. من زهرك لقيتيني ناشط دابا، داكشي علاش غادي نلعبو صراع العيد. مشاو شكون اللي غادي يربح، فقال ليه شنو انا شنو غادي نستافد في حياتي، غنموت غلبتيني غنموت غلبتك كيصفيو لي رجالك. قال ليه الا مبغيتيش تلعب انا غادي نصفيها لك. خونا ما عنده ما يدير ودا ولا زعيم العصابة ولد الحرام دغيا دغيا زرب عليه وقلب ليه يدو وبقى شادو حتى بقات ليه 10 ديال الثواني. خونا قال مع راسو صافي ربحتو ويتكلب عليه، بقى حاكمو حتى بقاو ليه 10 ديال الثواني، جبد السلاح ومن الصباط وسلام على رجال. ملي سالات 10 ديال الثواني صافي خونا ود الغد ليه مشاو لنيو غرينيت منطقة الاغنياء. ودخل فيليب لداخل ديال الشركة وسط رجال ودخلت وراه بنتو سيلفيا. ايوا شنو جابك لهنا؟ اودي راه بغيت نستسلم با ما تجيك شنو كتقول ليه. خرج ومراهم يلاه كلشي حط سلاحو في الارض. خرجوا من تما وداو المكتب ديالو. ملي فتح ليهم الخزنة ديالو لقاو فيها مليون سنة كامل، هذيك الكبسولة اللي كيخبيو فيها الوقت، وسرقوا هذيك المليون باش ما يبقى حد يزيد على الفقراء والزيادات في الاسعار وكلشي. اصلا هو ديما رابح على ظهرهم، يعني بحال بغاو يديروا ليه ميس. نمشيو دابا عند ويل الشما. نعم سيدي راه تشفرات لينا مليون عام، تسرقات لينا من نيو غرينيت. فخرجوا الرجال الحراس الامن وكلشي كيحبسوا باش ما يدخلوش المنطقة ويعطيها الفقراء، ولكن والو خونا ويل طيارة يوم يتشيروا فيه وما صوروا منه والو. بقى عرف توصل المنطقة 12 وعطى لواحد البنت صغيرة ديك المليون اللي سرقوها وهي داتها للجمعية الخيرية باش يتبرعوا. وبالفعل شوية تحولات اللافتة وكلشي بدا كيجري، وويل وسيلفيا استغلوا الزحام ديال الناس وهربوا. ولكن هذاك ولد الحرام ديال ليون وتقولوش بغا يتفاك معاهم، حتى دار لهم شدات العمى في الظلمة، ركب في الطوموبيل وبقى تابعهم حتى لحق عليهم. لحسن الحظ ما بقاش عنده بزاف ديال الوقت وسال الاجل ديالو. المشكلة حتى هما بقات لهم غير دقيقة واحدة. فهنا قبل ما يهربوا عرف وين ان ليون ما خداش الوقت ديالو كامل، داكشي علاش فمشى كيجري الطوموبيل وخطه ديالو اللي كانت تمايا ورجع لعند سيلفيا وقدر يعتقها في اخر لحظة. من بعد نشوفوهم في الاخبار كلشي ترونات الفقراء كلهم ما بقاوش فقراء بفضل هذيك المليون. المصانع تسدو والناس ولاو كيتنقلوا بين المناطق فابور، من الوقت هما مبقى عندهم والو. وقبل ما يسالي الفيلم غادي نشوفوا ويل وسيلفيا قاصدين واحد البنك اخر يصاحب. شهيت الجزء الثاني ولكن ما عندي ما ندير ليه، هذا واحد داكشي علاش. شكرا لكم وما تنساوش تقولوا لي الفيلم اللي بغيتو نلخصو لكم. كان معكم فليكسو، تهلاو.